تطلعين سودة هيجي طوب ظهرك. خلاص بكره قاعد احط عيوني سودة اذا راح اعيد السناب. هنا ظلمة؟ اي يلا. المهم فهقد ما نجي بين يوم ويوم نشوف سينما انا بكر، بحيث هسه صاحب السينما ايش قال؟ قال احنا ما نلحق عليكم، ما نلحق ايش ينزل انتم تشوفوه راسا. مو كل اسبوع يجددون الافلام، okay؟ كل خميس. فاحنا لحد ما يخلص الاسبوع اخر يومين ارد افلام جديدة ماكو، هقد ما احنا نشوفه. نشوف يعني كل يومين نجي السينما نشوف افلام، ما نلحق. فما اعرف شنو سر الحب انا وبكر بالسينما. شنو سر الحب بالسينما؟ يا اعترفت لك بالسينما. يجوز والله، لانه يا فانزاتي يعرفون انه انت اعترفت لي بالسينما. يجوز هذا الحب اللي نحبه انا بكر بالسينما لانه هو اعترف لي، ما كان حبنا يعني اول مرة قال لي انا احبك. مو تتوقع؟ كيكي كيكي خبلوني كيكي. كيكي do you love me افوكادو. من شاف هذا الفيديو مال طفل صغيروني؟ حتسوين كيكي؟ اكيد لا. ايش نسوي كيكي انا وياك؟ شو السينما صامتة غير اريد اصوات مال فيلم. Is he still in training? Yes, sir. You make sure I get a 5-star rating.